أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. يا بات حضرت. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر يا بات زندباد. إن قرآن الفجر كان مشهودا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ما شاء الله. سبحان الله. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. يا بات جناب. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. يا بات. سبحان الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين يا بات. سبحان الله. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. بسم الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين. لا إله إلا
وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون ما شاء الله إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين كمال إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله